بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا اليوم بكم في حلقة جديدة من ال série متاع ال machine learning بالدارجة التونسية. اليوم باش نحكيو على ال cost function. يقول القايل شنو هي ال cost function؟ باهي، نحن مش شفنا ال W وال B شو يعملوا هذوما réellement؟ هما réellement هذوما راهم des paramètres. نجيو انا نشوف des paramètres هذوما، خلينا نلعب بيهم نشوف شي يخرجوا لي. اني اذا نختار W 0 وال B 1.5 باش تخرج لي ligne. اذا نختار W نص وال B 0 باش تخرج لي ligne اخرى، واذا نختار W نص وال B 1 باش تخرج لي ligne اخرى. يقول قايل انا كيفاش نعرف اني هي ال ligne الصحيحه؟ انا باش نعرف ال ligne الصحيحه عشان نجي نعمل نجي هوني نعمل courbe par exemple، نحط فيها بوانيتي، نقول ال courbe باش تجيني هكا. انا باش عرفت ال ligne هذه الصحيحة اش عملت؟ خذيت ال courbe اللي فيها اقل اخطاء ممكنة، هكا ولا هذايا x de i متاعي l'y de i. اذا انا باش ناخو point prédictif باش تكون هذايا ال y hat متاعي de i زادا. انا باش عرفت هذه ال courbe idéale اش لازمني نعمل؟ لازمني ناخو هكا ال y hat de i نطرحها من ال y de i. باهي، donc اذا هي صفر راهي ال i جي ال y جات نفسها عال العال. هذا ايش تتسمى؟ هذه تتسمى ال error cost function. Donc هذه هي réellement ال cost function. Bon نزيدو اسم squared لهنا. علاه squared؟ خاطر réellement انا باش نهز هذوما au carré. باهي، علاش هزيتو carré؟ هذه هي القاعدة راهو باش تعاوننا في الحسابات، مش كان جات حاجة négative ولا حاجة هكا ولا هكا. حاسيلو باش نعمل الحكاية هذه على بوانيت الكل، donc باش نستحق نعمل ال somme انا هوني من واحد لل n، متفاهمين؟ Donc انا réellement شنيا الهدف؟ شنيا لازمني نلقى؟ لازمني نلقى باش نلقى احسن ligne، لازم ال y hat متاعي متاع ال i قريبة لل y العادية، ال y العادية في البوانيت الكل. باهي، نجي انا توا نكمل ال formule هوني. علاش؟ خاطر ال formule تاعنا ما تقفش هوني، هذيا مش باش ناخذوها هكا وحدة، عندها اسم وعندها formule وهي formule mathématique. يعني باش نجي انا هوني نعمل 1/2 m، هذه باش تعاوني من بعد في ال dérivée توا نشوفوها. هذه الكل اش تتسمى؟ هذه الكل تتسمى G W B، اللي هو réellement هذه اسمها intuition، وهذه الهدف الكبير متاعنا اللي باش يعاوننا ان نلقاو ال ligne idéale. متفاهمين؟ نتقابلوا. هذا كان الفيديو، ان شاء الله عجبكم، وباش نتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجايه من ال série متاعنا وين باش نحكيو على ال intuition هذيا اكثر باش نفهموها شنيا، كيفاش تخدم، كيفاش تفيدنا. هذا هو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. حطوا لي رايكم في التعليقات، ما تنساش like share subscribe تشجعوني، والسلام عليكم ورحمه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.